صافي، دابا غنخلطو، نخوي هاد الماء غير هكا، كتجي ساهله. درت معاه واحد الكيكه، ان شاء الله المرة الجاية درتها بالشوكولاته، المرة الجاية ان شاء الله نديرها. السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد ان شاء الله مع قناتكم شيوات صبري. بغينا ندير واحد الحريشه ان شاء الله. عندنا واحد جوج زليف ديال السميده رقيقه، هي نص كيلو. عندنا واحد المعلقة ديال السكر الخشن، الزلافه الاولى درتها، الثانية. صافي، عندنا خمارة، عندنا طانيه، عندنا مليحة، ملحة على حسب. عندنا واحد دابا غنخلطو هاد بحال هكا، هاد النواشف بحال هكا الطريقة. عندنا الزيت ها هو ما كاينش كامل حتى ربع كاس، يعني الزيت كاس العنبه مثلا ما كانش حتى ربع كاس. دابا غنخلطو به، غنبسبسوها بحال هكايا بهاد الطريقة. صراحة كتجي زوينة بحال ديال الزنقة، كتجي لذيذة وبنينه بنينه. جربوها وردوا عليا، غتعجبكم صراحة، زوينة بزاف. عندنا كاس ديال الماء، غنزيدو كاس اخر. انا غندير غير الماء معاكم، اللي بغى يدير الحليب كاس الماء وكاس حليب يدير كاس حليب وكاس. صافي، دابا غنخلطو، نخوي هاد الماء غير هكا، كتجي ساهله. خلطوها بغسل الاصابع بحال هكايا. صافي، كنجمعها. كنخليو كنحوزو للجهة، كنخليوها. صافي، دابا غنديروها على هذا الشكل، غنخليوها. غادي نصايب معكم المقله دهنه وغادي نبدا نقرص فيها ان شاء الله. صافي، رجعنا معكم، غادي نقرصوها. كنديروا لها بحال الطريقة بحال هكايا في المول هكا، بحال كدرجوها بحال هكا كتجمع. صافي، دابا غندهن شوية، غنبدا نقرص فيها بحال هكا. تخافوا منها ما والو، راه ساهله. قرصوها بحال هكايا، راح كتجي زوينة ورائعة، كتجي حلوة بنينه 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 بزاف، ولو بالماء. نتوما اللي عجبكم بغيتو ديروا الماء وكاس ديال الماء كاس ديال الحليب، بغيتو ديروا جوج حليب وجوج ماء، ديروا جوج حليب، بغيتو ديروا جوج ماء، اللي عجبكم. المهم راه كتجي زوينة غير بالماء، كتجي زوينة وكتجي على هكا. انا دهنت حق المقله، دهنتها بالزبده ورشيتها بالسميده الغليظة، السميده ديال الكسكسو. حتى الضيوف ديالكم يدخلوا داكشي توجدوها لهم بسرعة. صافي، كنجيب واحد هادي بحال هادي هكا صبر، ونقادو بها الجناب بالزربه. خافوا منا كاع، ما عندوش بحال هادي يديرها معلقه ولا يديرها. صافي، دابا درناها على البوطه هكايا، كتبقاو مرة مرة بحال هكايا قادو ليها السطح العمل ديالو، السطح ديالها بحال هكا تقادو ليها. صافي، تبقاو تدوروها بحال هكا غير باش ما ديرش. اللي ما بغاش يدور بهاد، اللي ما عندوش هادي يدير السوينيه ويورك عليها بشوية غير بشوية. صافي، اللي ما عندوش هادي زوينة عملية وكلشي بحال هكا. درت معاه واحد الكيكه ان شاء الله المرة الجاية درتها بالشوكولاته، المرة الجاية ان شاء الله نديرها معاكم. دابا انا كنكملوا على الحرشه ديالنا. عرفنا نصايبوها. صافي، الحرشه ديالنا هي سايرة كطيب، ما تنفخت معانا ما والو، كنبقاو بحال هكايا، مرة مرة كنقادو ليها السطح ديالها بحال هكا باش يجي زوين ومستوي، قاد ليه الوجه ديالو. كانت عندكم هادي، ديروا الصينية ديالكم، يجي زوين. صافي، دابا كنبقاو ندورو فيها. انا رانا قلبتها، درت الصينية وقلبتها، يعني ما شاركتش معكم في القليب ولكن سمحوا لي. دابا انا قلبتها، كنقص عليها البوطه بحال هكايا باش تجي مقرمشه شوية وزوينه. صافي، دابا غنخليها ناقص عليها البوطه، نخليها، كنبقاو متبعينها بحال هكايا، هكا كندورو فيها بحال هكا باش كتجي زوينة محمرة. الحرشه ديالنا هي دابا على هذا الشكل، احنا غنقلبوها. ها هي ما شاء الله كيفاش جات، كتجي زوينة مخيرة. نتمنى لكم كاملين ان شاء الله تجربوها، بسيطة ولا كتجي ونطلقها معكم واحد الطريقة. كيفاش جات ما شاء الله، كيفاش جات. الناس اللي داخل المغرب وخارج المغرب مرحبا بكم كاملين، اللي كيقول شي تعليق زوين مرحبا بكم. الحرشه ديالنا زعما اقتصادية ولا كتجي ما شاء الله.